سياد سياد سياد. ايه في ايه؟ ايه يا دي؟ مالك نومك تقيل كده ليه يا؟ النوم يطير وانا لحقت انام. ده انا ظهري اتكسر من نومة الارض وودني جابت دم من شخيرك. طب قوم اقوم اعمل ايه؟ قوم محضر لك مفاجأة. ايه اللي قوم اعمل ايه؟ مفاجأة ايه على الصبح؟ نسبة المفاجأة يقول لك أطروفة. يقول لك مش... مرة واحدة. لا مش قادر اسمع اطروف. انا لسه صاحي من النوم، مش هقدر اسمع هيفوتك اطروف. ضحكة ايه؟ معلش بقولها لي بعدين. هي واحدة محضر الجوزة. انا هخش الحمام مش قادر اسمع اطروفات. طب أقول لك واحدة بمناسبة الحمام. هقطع شراييني في الحمام واجيب لك نصيبة. يا دي حلوة أوي. بتاعت الحمام دي. شوف بضحك أهو مش عارف أقول لك عليها من كتر بقى ضحك كتير. بمناسبة الحمام. انا مش قادر. الله اللهم اجعله خير.